الكل يطمح أن يكون ثريا، لكن القليل من مستعد أن يطارد هدفه وما يتوقف إلا بعد ما يمسك به. الكل يحلم بالنجاح، لكن القليل من يستيقظ في الصباح الباكر لجعل حلمه حقيقة. الكثير يتمنى ينام ويصحى ويلاقي نفسه قاعد على ثروة، لكن هذا بالأحلام. خلونا نتفق على مبدئين اثنين. الأول أن التمني لا يصنع المال، والثاني أن الأثرياء عموما يشبه بعضهم، مش بالطول ولا بلون العيون ولا بالملامح، يشبه بعضهم بالعادات ونمط الحياة. تعال أشرحها لك. الثراء ما يحتاج وصفة سحرية ولا هو ضربة حظ مثل ما يعتقد البعض. ببساطة في عادات ومبادئ وقواعد يمارسها الأثرياء ساعدتهم في الوصول إلى تحقيق الثراء اللي وصلوا. وكلنا نعرف أن العادات مكتسبة، يعني أنا وأنت ممكن نكتسبها ونمارسها وتدريجيا نعمل الثروة اللي نحلم فيها. تابع الفيديو وبتتعرف على 5 عادات سهلة تساعدك أنك تكون شخص مرتاح أو حر ماليا وتوصل للثراء. نبدأ مباشرة بالعادة الأولى، وضع أهداف مالية محددة. مرات كثيرة أسأل اللي حولي كم تطمح يكون دخلك الشهري بعد عام من الآن؟ ونفس السؤال أوجهه لك الآن. الأغلب اللي وجدتهم إنه مو محدد، أو يقول لي ما فكرت بهذا الشيء من قبل. الثراء يا جماعة ما يجي عن طريق الصدفة. المليونير الشهير تي هارف إيكر يقول إن معظم الناس لا يحصلون على ما يريدون لأنهم بالحقيقة لا يعرفون ما يريدون. فما تكون من الناس اللي ما يعرفوا إيش يريدوا ولا ايش هي اهدافهم في الحياة، وكل يوم هو بوادي وحلم جديد. وطبعا تحديد الهدف وحده مو كافي. العادة رقم 2، تعدد مصادر الدخل. يا أحمد يا أحمد يا أحمد، فكنا من تعدد مصادر الدخل. بكم من موضوع يا شباب وأنا أتكلم معاكم عن موضوع تعدد مصادر الدخل. لازم تعرف أن هذا اللي يفعله معظم الأثرياء حول العالم، إنهم ما يكتفوا بمصدر دخل واحد مهما كانت أرباحهم ضخمة ومهما كان دخلهم كبير. وأنت كمان ابحث عن مصدر دخل إضافي. الدخل مبلغ، قوم باستثماره، والاستثمار يعطيك استثمار آخر. طيب ما في عندك دخل، شوف لك وظيفة جيب لك دخل آخر. عندك وظيفة وما تكفي دخلك منها، شوف عمل بدوام جزئي إلى جانب عملك الأساسي وادخر مبلغ واستثمره. أنا أعطيك فقط حلول وأنت شوف من عندك حلول من أجل تكون مصادر دخل جديدة لك. الإنترنت الآن فتح لك آفاق وفرص كثيرة ممكن تستفيد منها ماديا. تعلم مهارة جديدة أونلاين وعلمها أيضا أونلاين. اشتري منتجات وبيعها. قدم خدمات بمقابل مادي. عندك كمان تسويق بالعمولة وهو متاح للجميع. فقط حلول أجيبها لك. فكر، وأعتقد عندك كمان أفكار أكثر من عندي. خلاصة، لو نزل صيادين للبحر، واحد بسنارة وواحد بسنارتين، أكيد احتمال الصيد الوفير بيكون مع من؟ أكيد بيكون مع الشخص اللي نزل بسنارتين. فأريدك من الآن تبدأ تجهز سنارتك الثانية. العادة رقم 3، ثقف نفسك دائما. من ضمن عادات الأثرياء أيضا القراءة والمطالعة. صحيح أنه في أشخاص موهبتهم القراءة ويمارسوها فقط للمتعة، ولكن فضل القراءة أعظم بكثير من مجرد المتعة فقط. القراءة بتساعدك على تطوير نفسك وتنمية مهاراتك وأفكارك، وخاصة المالية. ما بقول لك اقرأ كتاب في يوم ولا كتاب في 3 أيام، أو مثل بعض اللي يتحمسوا ويمسك الكتاب وبالأخير يمل من القراءة. واللي يقول أنا ما أحب القراءة، لابد إنك ترغم نفسك وتقرأ. شيء واجب، أو بلا صح القراءة بالنسبة لي ما أشوفها موهبة ولا هواية. القراءة بمعنى الكلمة في هذه الأيام أصبحت شيء ضروري لابد منه. العادة رقم 4، استيقظ مبكرا. وهذه صراحة لازم أشاركك فيها تجربتي. كنت من الأشخاص ومشهور عني كنت أواصل الليل بالنهار، أسهر لأوقات متأخرة من الليل. ساعات نومي غير مضبوطة صراحة. كانت عندي قاعدة إذا معي شغل أمسكه وما أتركه إلا بعد ما أخلصه. لكن صراحة وحقيقة لاحظت أن الإنتاجية تبعي بدأت تقل، لأن الجسم والعقل لسه ما شبع من النوم وما ارتاح كفاية. ولاحظت أيضا أنه الاستيقاظ المبكر فيه بركة، والله بركة بركة. أنك تقوم من سريرك الدافئ أمر صعب، لكن لازم تخرج من منطقة الراحة إلى منطقة السعي والعمل. وأنك تضبط ساعات نومك شيء أصعب كمان، لكن لابد أنك تفعلها عشان تزيد من إنتاجيتك. تذكر أن ساعات النوم الكثيرة تدعم الأحلام، أما الاستيقاظ المبكر
راح يحققها إن شاء الله. النتيجة أنك لما تبدأ نهارك بشكل مبكر راح تحصل على وقت إضافي من أجل تنجز أكثر وأكثر. خلاصة الموضوع وخلاصة تجربتي: ضبط ساعات نومك، وبنفس الوقت استيقظ بشكل مبكر، راح تشوف النشاط والإنجازات اللي تنجزها في 24 ساعة. خلينا نروح للعادة الخامسة والأخيرة: لا تهتم بالمظاهر. كثير أشوف هذه الظاهرة وأنت أكيد تشوفها، مثل بعض الشباب اللي مستواه المادي متوسط وجالس يتكلف ويدفع مبالغ كبيرة أكبر من قدرته المالية في كماليات وأشياء ليست ضرورية، خاصة لما تكون أنت في طريقك للحرية المالية. اهتم بمظهرك، أكيد أنا مو ضد هذا الشيء، بالعكس فالله جميل يحب الجمال، لكن يا أخي لا تخلي هدفك مواكبة الترند فقط أو التفاخر أو التباهي أمام الآخرين. خلي مصروفك متناسب مع دخلك واصرف أموالك في محلها الصحيح. خلاصة: الأغنياء ما يفكروا في امتلاك أكبر منزل، أفخم سيارة، أو حتى مظهر أنه يكون واو. الموضوع مش موضوع تباهي، لأن سعادتهم مو باقتناء الأشياء، ولكن سعادتهم الحقيقية هي في تحقيق أهدافهم وخاصة المالية. وأنت أيضا إذا عندك عقدة التباهي تخلص منها. أستغرب من البعض، وأعرف بعض الأصدقاء بالعقلية هذه يشتغل طول الشهر عشان يجي في نهاية الشهر يشتري له ساعة أكبر من قدرته المالية. ليش؟ عشان أتباهى أمام أصدقائي. علي سقف أهدافك وخليها صحيحة ولا تضيعها بالتباهي، وتذكر أن اللي تدخر اليوم هو استثمارك في المستقبل، وبعدين ارتاح راحة حقيقية. إلى هنا نكون خلصنا ال5 العادات. عادات الأثرياء كثيرة وفي نفس الوقت بسيطة، لكن التحدي الأكبر هو في الالتزام بتطبيقها. أتمنى أكون نورت لك الطريق وسهلت عليك خطى الوصول للراحة المالية. بكون سعيد جدا بالتزامك وإنجازاتك وتطبيق الأشياء اللي جالسين ناخذها الآن في الفيديوهات، مو فقط نشاهد نستمتع. خلينا نشوف التطبيق تبعك، وبكون أسعد لو شاركتني إنجازاتك مهما كانت صغيرة أو كبيرة. إلى هنا نكون انتهينا. اللي لسه مو مشترك ما أحتاج أقول هذا الكلام، أكيد كلكم مشتركين. دمت بود يا رائع، بالتوفيق.